بداية نتقدم بالشكر الجزيل للأستاذة الفاضلة فاطمة عنون على قبولها لاحتضان هذا اللقاء التواصلي الذي تعقده جمعية يوسف للتضامن والتنمية المستدامة بالناظور. شكر موصول أيضا لممثل السلطة المحلية، شكر موصول أيضا لكل الشركاء الذين ساهموا من قريب ومن بعيد في إخراج هذا النشاط. شكر موصول أيضا لوسائل الإعلام الحاضرة معنا. حضرات السيدات والسادة، يسعدنا أن نرحب بكم، شاكرين لكم تلبيتكم دعوة مشاركة جمعية يوسف في تنظيم هذا اللقاء الذي يعتبر توطئة للنشاط المزمع تنظيمه غدا إن شاء الله تزامنا مع اليوم العالمي للبيئة. إن الحفاظ على البيئة كما تعلمون وعي جماعي وسلوك اجتماعي يتطلب انخراط جميع القوى الحية بالبلاد من سلطات عمومية ومنتخبين ومجتمع مدني وتعاوني، وبالتالي فقد أضحت البيئة من المواضيع التي تحظى باهتمام واسع في الآونة الأخيرة، ومن مظاهر هذا الاهتمام ارتباطها بمفهوم التنمية المستدامة مما يتطلب الاعتناء بها والتحسيس بأهميتها من أجل خلق فضاء بيئي سليم. ووعيا منا في جمعية يوسف للتضامن والتنمية المستدامة بالناظور بأهمية موضوع البيئة، بادرت الجمعية إلى تنظيم هذا اللقاء لتسليط الضوء على برنامج عمل الجمعية من خلال تنظيمها لمعرض يوسف للبيئة وكذا كرنفال احتفالي بالمناسبة يوم 6 يونيو غدا إن شاء الله ابتداء من الساعة 5، وذلك وفق برنامج مسطر أعده مكتب جمعية يوسف للتضامن والتنمية المستدامة بالناظور، سيتولى رئيسها السيد علي بلال مشكورا عرضه أمامكم. نحيل الكلمة إلى السيد علي بلال رئيس جمعية يوسف للتضامن والتنمية المستدامة من أجل شرح نقط البرنامج والنقط التي سيمر بها كرنفال يوسف للتضامن والتنمية المستدامة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بادئ ببدء أود أن أشكر الشكر الجزيل للأستاذة الحاجة فاطمة عنون على قبول احتضانها هذا اللقاء الصحفي بمقام دار الأم، وشكر موصول أيضا لممثلي السلطة المحلية والسادة المشاركين لجمعية يوسف لهذه التظاهرة. شكرا أيضا لوسائل الإعلام الحاضرة معنا وللحضور الكريم. بداية أود أن أستسرد بعجالة برنامج هذا الاحتفال الأولي للناظور باليوم العالمي للبيئة الذي تنظمه جمعية يوسف بمشاركة عدد من الهيئات والفاعلين والمندوبيات والجمعيات الرياضية والفنية. البرنامج مكون من فقرتين، الفقرة الأولى وهي عبارة عن كرنفال طواف، والذي ستكون انطلاقته غدا إن شاء الله على 5:06 بعد الزوال من أمام مصحة الحكيم إلى فندق ميركوري ذهابا وإيابا. الكرنفال سيكون متكون من عدة فرق أبت أن تشاركنا هذا اليوم العالمي للبيئة، وإن دل على شيء فإنه يدل على أننا كلنا متضامنون ويد واحدة من أجل خلق بيئة جديدة ونظيفة لهذه المدينة. بعد نهاية الكرنفال ستفتتح الأروقة وهي تمثل الفقرة الثانية للبرنامج. كل من شاركنا هذا الاحتفال أبدع على طريقته بفكرة أو أفكار من أجل الحفاظ على البيئة، بدأت من التحسيس إلى إعادة المواد البلاستيكية والورقية ما يسمى الريسيكلاج، مرورا بفرز النفايات. نتمنى أن ينال إعجاب الحاضرين. قبل أن أتمم كلمتي، هناك من يسائل نفسه ما هي الأسباب التي جعلت هذه الجمعية تحتفل بهذا اليوم؟ أقول نعم، لدينا أسبابنا لخلق هذه التظاهرات كما لدينا أهدافا بعد ذلك. سأتطرق لبعض الأهداف التي جعلتنا ننظم هذه التظاهرات، ومن بينها
إعطاء الأهمية القصوى لموضوع البيئة واعتبارها رأس مال غير مادي يساهم في التنمية المستدامة. وأيضا الحالة التي آلت إليها البيئة على المستوى المحلي والوطني تدعو إلى القلق، وتدعو أيضا إلى ضرورة إدماج البيئة في جميع السياسات العمومية. ومن بين أهداف هذا النشاط ترسيخ ثقافة البيئة لدى الناشئة خصوصا والساكنة عموما، التحسيس بأهمية البيئة على سلامة الفرد والمجتمع، وهذه النقطة مهمة كثيرا بالنسبة لجمعيتنا، وهي دعوة جميع الفاعلين والقوى الحية إلى اعتماد المقاربة البيئية في كافة تدخلاتها. وأخيرا جعل موضوع البيئة ضمن أولويات كافة الباحثين والمهنيين. أشكر جزيل الشكر مرة ثانية لكل المشاركين الذين شاركوا معنا، الذين سيشاركون معنا غدا إن شاء الله هذه التظاهرات، وأشكر مرة أخرى لتقبلهم هذه الدعوة لهذا اللقاء الصحفي، وشكرا. الكلمة للأستاذة الفاضلة فاطمة بهنون على أساس أنها من بين المشاركين في معرض يوسف وكذا كرنفال يوسف للبيئة، فتفضل مشكورا. الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السيد رئيس الجمعية، السادة أعضاء من جمعية يوسف، الحضور الكريم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يسرني وأنا في هذه السن وكما يسمونني قيدومة العمل الاجتماعي أن أحتضن جمعيات مثل هذه الجمعيات التي يتنافس فيها الشباب على خدمة المصلحة العامة وخدمة ما يهم المدينة، ومن المدينة إلى الإقليم إلى الجهة إلى الوطن. إن الموضوع الذي تشتغل عليه هذه الجمعية في اليوم العالمي للبيئة هو موضوع مرتبط كذلك بأهداف جمعيتنا لتسيير دار الأم للتربية والتكوين. طلقنا من التربية، ونحن هنا عندنا أطفال العصبة المغربية لحماية الطفولة نربيهم منذ الأساس على أن يهتموا بالبيئة، لأنها الرئة الحقيقية والمتنفس الحقيقي الذي يعطي للإنسان القيمة الصحية، سواء التغذية العقلية أو الروحية قبل التغذية البطنية. إذا انطلاقا من الأهداف المشتركة بيننا يسعدنا أن نحتضن مثل هذه الفئات الشبابية التي تهتم بمواضيع واقعية حقيقية نعيشها في الواقع المعيش. نحتضن أمثالها لنستطيع أن نتقدم بهذا الإقليم الذي يقولون عنه أنه يعرف بالتجارة والبيزنيس الأخير، ننتقل بهم من هذه المواضيع التي تشوه سمعتنا كإقليم وتشوه إنساننا الفخور به في منطقة الريف، فننتقل بهم إلى أن يهتموا بمواضيع مثل هذه المواضيع، وهم بالفعل يهتمون بها ولكن لم يجعلوها في الواجهة. نحن نريد أن ندفعهم لأن يكونوا في واجهة صميم هذه المواضيع، حتى ننقلهم إن شاء الله من شيء يقال عنه إلى شيء يقدمونه كنموذج لباقي الأقاليم الأخرى. أتمنى لهذه التظاهرة التي ستكون غدا وسنتفاجأ بها بأطفال أبرياء يقومون بعرض حول البيئة، كما سنتفاجأ بما سيعرض في رواق في رواق اليوم العالمي للبيئة بأعمال بسيطة ولكن لها إبداع ولها جودة ولها إن شاء الله آثار، وأقول لمعان مستقبلي إن شاء الله سيضيء علينا مدينتنا الناظور ويضيء علينا إقليم الناظور، ولما لا على الصعيد الوطني. نحن بدأناها هنا ويمكن أن ننتقل بها إلى هناك، لما لا إن شاء الله. فكل شيء مرتبط بعد التوكل على الله بالعزيمة والإرادة. فمن حتى الأنبياء الذين أرسلهم الله من لم يجد له عزما ترك على أمانته
ولم يعاقب، ولكنه لم يجد الله له عزما، ومن وجد له عزما فدفع به الله إلى المزيد من الفلاح. ونحن نتمنى الفلاح، نتوكل على الله ونسعد بهذه الفئة الشبابية، ونريد أن نستقطب شبابا آخرين ليهتموا بالمواضيع العامة ولا يهتموا فقط للجري وراء السمعة ووراء المناصب، وهذه قد تأتي إذا قدرها الله، ولكن إذا كان إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا. إذا كانت النيات ديالنا صادقة لخدمة الوطن سيجازينا الله عليها قبل الوطن. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحيل الكلمة إلى رئيس جمعية علوم الحياة والأرض الموجود معنا، على أساس أنه أيضا مشارك معنا في معرض يسر للبيئة وكذا في كرنفال يسر للبيئة. تحية بيئية لجميع الإخوة الحاضرين. بدوري رئيس جمعية مدرسي علوم الحياة والأرض فرع الناظور، نرحب بالجميع ونتمنى إن شاء الله أن يكون هذا الحفل عند حسن ظن الجميع، ولا يخفى على الجميع لأن جمعية مدرسي علوم الحياة والأرض تعمل كما قالت الحاجة هنا على الناشئة، ولها شرف في تطوير مجموعة من الأندية البيئية على الصعيد نيابة الناظور، وخير دليل على ذلك الجوائز التي حصلت عليها نيابة الناظور من حيث التقرير الصحفي ولا الصورة الفوتوغرافية ديال مؤسسة محمد السادس للبيئة. وفي هذا اليوم الذي نتحدث فيه ما كنتش غادي نحضر معكم هنا، ولكن ان شاء الله نقدر نكون هنا، لان كنا واحد السيد لا غادي يكون في الرباط، لان الناظور ممثل حاليا في الرباط الجانب البيئي في اطار مشروع نسميه الانتاج المشترك للنظافه، هو مشروع وطني تقوم به الجمعيه على صعيد 16 مدينه مغربيه نطقنا بها السنه في الناظور، لان كنا نهضروا على البيئه تخصيص. وحاليا مدينه الناظور ممتازه، وكان في هذه الصبيحه لنا نتبع الاخوان ديالنا في المحمديه، كان حضور وازن لاقليم الناظور في المحمديه، وغدا ان شاء الله غادي يكون في وزاره البيئه حضور وازن لاقليم الناظور. وبالاضافه الى تمديد وزاره البيئه كاين غدا ان شاء الله غادي يكون معرض او تكوين التغيرات المناخيه على صعيد الرباط، والناظور ممثله بمجموعه من الجمعيات، 4 جمعيات من اقليم الناظور سميتهم جمعيه مدرسي علوم الحياه والارض، باش يعني الاشعاع الناظور واصل على الصعيد الوطني. ونتمناو نديروا يد في يد مع الجمعيات، ولي طلب بسيط وهو السبيل الحذر ان المشروع انتاج مشترك للنظافه، الهدف ديالو هو الاول والاسمى والاخير هو تحسين الساكنه فرز النفايات من المنبع. مشروع استمرنا فيه في القاع ونحاولوا نعموه المجموعه، هو الفرز في النفايات من المنبع، يعني من الساكنه، يعني في المنزل كيخرج النفايات منظمه ومعدله، كل حاجه الميكا بوحدها، بلاصيك بوحدها، كل حاجه بوحدها، وخلق مناصب شغل خضراء. يعني وصلنا لخلق مناصب شغل خضراء، ونتمنى ان شاء الله نديروا يد مع السي بلال ونعطيو شي نموذج، لان كاين جائزه وطنيه ويكون الناظور حتى هو فائز بهذه الجائزه الوطنيه ان شاء الله. ونتمنى التوفيق للجميع، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. ايضا ممثلي مدرسه الرساله الخصوصيه. Pendant ce grand carnaval de l'environnement, recycle ton plastique et fait sourire ta planète. Quel événement! Depuis plusieurs semaines, la maternelle de l'institution Risala est devenue une véritable ruche. Bouteilles en plastique, bouchons, plastique, colle forte, rubans, scotch, scratch, élastique, yaourt, peinture, etc. Donc on a ici enfants, enseignants et assistants préparent le carnaval. Chaque classe, de la petite à la grande section, a choisi son propre thème. Pour les grands, de nombreux déguisements colorés ont été inspirés par les thèmes de la mer et les saisons. Sirène, pieuvre, étoile de mer, plongeur, poisson, coquillage, aquarium, soleil, glace, nuage, arc-en-ciel, bonhomme de neige, feuilles, couronne, panier de fleurs. Bon, et pour les moyens, divers costumes ont été réalisés sur le thème de la nature: arbres, papillons, coccinelle, abeilles, lapins, tigres,
ce sont des animaux et aussi des insectes, tortues, champignons, les fruits aussi et les légumes, pastèques, fraises, bananes. Quand aux petits, des clowns, et toujours avec la matière de plastique, des bouchons, etc. Et des Indiens vont prendre